Hello les filles, صحة فطوركم وصحة رمضانكم. Alors je reviens aujourd'hui avec une nouvelle vidéo. المرة هذه راح تكون une recette d'un dessert vu que في le sondage la plupart منكم حبيتوا une recette sucrée اللي هما اليوم les بابا à la crème mousseline. نبداو مع les ingrédients مع بعضنا. عندنا 200 g de farine, عندنا 2 œufs, 10 g de levure boulangère, 50 g de sucre et 80 g de beurre pommade. J'insiste sur le fait que le beurre لازم يكون pommade. De la vanille باش ما تبقاش ريحه تاع الخميره في لي بابا تاعكم et 100 ml تاع الحليب يكون دافي ورشه تاع ملح. Première étape, راح نحطو une partie من le sucre مع la levure boulangère في الحليب تاعنا اللي كان دافي، نخلطوهم بيان ونخليوهم بجي حتى يديروا هذيك الرغوه هكا من فوق. ابري من جهه اخرى راح نحطو لي ingrédients secs تاعنا اللي هما la farine, le sucre, la pincée de sel et la vanille. و une petite astuce لهنايا au lieu اللي تغربلوها تقدروا بالفوي باكس تضربوهم هكا شويه. c'est une astuce اللي هزيتها من عند شيف سميره. C'est une très très belle astuce parce que tu mets le même résultat que quand on tamise les ingrédients تاعنا. après نجيو نحطو les œufs ولهنايا ما تقولوش اني قلت لكم زوج بيض وهما 4. نو هما زوج بيض، انا برك اللي جيت دوبلي les ingrédients ومن بعد نزيدو عليها هذاك الحليب اللي كان خمر مع الخميره تاع الخبز، نخلطوهم هكا ليجيرمون برك بالفوي ومن بعد نجيو نخدمو لو تو بلو باتور. بصح اتونسيون لهنايا il faut pas تحطوا الريشات اوردينير هذوك تاع الباتور. هنا لازم تستعملوا هذوك اللي جايين اون ديري دي زونغليز كيما كي كنا صغار. enfin فهمتوني واش راني حابه نقول. نضربوا لو ميلونج تري تري بيان حتى يولي ليس كيما هكا ومن بعد نبداو اون انترودويز le beurre petit à petit. Et j'insiste encore une fois sur le fait que le beurre لازم يكون مو، لازم يكون pommade. ونبداو نخلطوا لو ميلونج تاعنا حتى يتمزج تري تري بيان مع لو بور اي انسي دو سويت. نبقاو هكا شاك فوا نحطوا اون بارتي من لو بور اون بارتي من لو بور حتى نكملوا كامل لا كونتيتي تاع لو بور اللي عندنا. une fois on obtient une pâte هكا homogène نغطوها ونخليوها تخمر بجيه، لازم حتى elle double de volume. On passe ensuite la crème mousseline. راح نحتاجو 500 مل تاع حليب، 80 غرام نشا ولا مايزينا و 125 غرام دو سكر. نخلطو كل شيء بارد في بارد ونحطوهم سور فو موين حتى نتحصلوا كيما هكا على اون كريم تكون ثقيله ثقيله ثقيله. après on la débarrasse في une assiette تكون de préférence كبيره et on vient la filmer au contact. لازم تفيلميوها au contact باش ما تربيش هذيك لا كروت من فوق. ولهنا بعد ما خمرت لاباط تاعنا نجيو نديكازيوها تري تري بيان، نخرجوا لها كامل داك الهواء اللي فيها ونعمروها في اون بوش ادوي باش نعمروا بها لي مول. مي لازمنا او بريالابل نكونوا دهنا لي مول تاعنا بالزبده، سينو لا بات راح تعاود تخمر في لا بوش ادوي. لهنا هادو هما لي مول سبيسيال بابا، مي فو بوفي اوتيليزي نيمبورط كال مول. هنايا بالعاني استعملت 3 باش تشوفوا باللي اي مول راح يفي بالغرض، المهم يكون مول ظريف. وتجيو تعمروا لي مول تاعكم بلا بوشادو. وتقدروا تاني تستعملوا مغرفه اون اوبتيان او فينال لو ميم ريزولتا. وهنايا بعد ما خمروا ندخلوهم على ان فور موين حتى يتحمروا تري تري بيان من تحت ومن فوق ونطفيو عليهم. في لو طون اللي طيبونا لي بابا تاعنا نجيو نكملوا لا بريباراسيون تاع لا كريم موسلين تاعنا. نعاودو ناخذوا هذيك لا كريم اللي كنا وجدناها من قبل تاع الحليب والنشا والسكر ونحطوها في لو ريسيبيون ونعاودو نخدموها تري تري بيان بلو باتور. اون فا لا ديتوندر حتى تعاود تولي لنا اون كريم تكون عندها لا تيكستور تاع اون كريم نورمال وتكون ليس. وتوجور راح ندربوها بهذوك الريشات اللي كيما قلت لكم في الاول كانت تشفاو قاعدين كيما لي زونغلاز. ا ce moment là راح نزيدو petit à petit 125 غرام de beurre et j'insiste toujours sur le fait que le beurre لازم يكون pommade. لازم يكون pommade هكا pour obtenir une crème تكونش فيها les grumeaux وتكون lisse et onctueuse.
وهنايا نجي نضيف شويه فاني. انا نحب لاغوم تاع لافاني. نتوما هنايا اسمونا تقدروا تضيفوا نيمبورط كيل اغوم اللي راكم تحبوا. وكيما راكم تشوفوا كملت حطيت كامل لا كونتيتي تاع لو بور اللي بقات لي وندربها حتى درك تشوفوا باللي تولي لنا اون كريم فريمون ليس. ولا هنا كنت دربت كاس تاع بودر شانتيي مع كاس حليب بارد تري بيان. وكملت خلطت لو تو مع لا كريم اللي كنا وجدناها مع بعضنا. صدقوني لا كريم هذه راح تكون تري بون. راح نجربوها وراح تدعوا لي. وهنايا بعد ما طابوا لي بابا تاعي وتحمروا تري بيان كيما راكم تشوفوا جو لي زي توت سويت ديباراسي وهما هكاك سخان باش ما يلصقوليش. وكنت ديجا حضرت الشربات تاعي هو هكاك سخون وكانوا لي بابا بردوا كاريمون. نجي نشربهم تري بيان حتى يتضاعف الحجم تاعهم. ما تخافوش ما تقولوش بالك سي ترو نو سو ني جامي ترو اي سي سكي جينيال مع لي بابا. كي تشوفوا بلي الحجم تاعهم الى دوبلي نتما نحيوهم. و après c'est des préférences بصح انا ننصحكم تشمخوهم تري بيان باسكو اون فوا يقولوا راح ينزلوا يشربوا راح يشيخوا شويه. وكنت من قبل عمرت لي فيغين تاعي بلا كريم موسلي اللي كنت حضرتها معاكم ودرت لهم لي زانانا. نتوما تقدروا ديروا لي فروي اللي راكم حابين. انا جادور لي بابا مع لي زانانا. ولا كان درتو دي فروي هكا اللي يجيو في لي بواط مع لو جو تاعهم هذاك احكموا لو جو وزيدوا صبوا شويه فوق لي بابا شربوهم باش تعطيو هذيك النكهه تاع لو فروي اللي راكم حاطينه في لا كريم واللي راكم ديكورين به. و سينون جيسبر فريمون تجربوها باسكو صدقوني سي اون ريسيت مضمونه 100% و تري بون. على بالي راحين تاكلوا وراحين تدعيوا لي. سينو انا نقولكم صحه سهرتكم اي على بروشين فيديو ان شاء الله. خليوا لي اون كومونتير دي سوجيسيون واش راكم حابين تشوفوا كوم ريسيت لا بروشين فوا ان شاء الله. نحبكم باي.